في الفيديو ده إن شاء الله هنتعرف على كام حاجة مهمة جدا بإذن الله، خاصة طبعا بالجزء اللي احنا بنتكلم فيه الترانسميشن أو الميكروويف. أولا هنتعرف على الفرق ما بين حاجة كده بنسمع عنها يقول لك لونج هول مايكروويف وشورت هول مايكروويف. المقولة دي هتسمعها كتير في الموقع يعني، أو هتسمعها كتير في شغل شبكات المحمول. طب هي المقصود بيها ايه لما يقول لك لونج هول وشورت هول مايكروويف؟ اللونج هول مايكروويف ليها الحاجات دي اللي هي عبارة عن ايه؟ بيج ديش انتنا دايمتر. الانتنا دايمتر او الديش انتنا اللي احنا عارفينها دي، تمام، بتبقى ذات يعني ليها دايمتر كبير. تمام. الديامتر الكبير ده ليه؟ عشان المسافة اللي احنا هنغطيها في اللونج هول بتغطي مسافة كبيرة. طيب يبقى انا بدل ما هغطي مسافة كبيرة يبقى انا هاي ويف لينس. تمام، الطول الموجي بتاع الويف كبير. بدل ما الطول الموجي بتاع الويف لينس كبير ينعكس على طول على مين؟ ها، المعادلة اللي قلناها قبل كده، لامدا تتناسب عكسيا مع الفريكونسي. الطول الموجي بيتناسب تناسب عكسي مع الفريكونسي. يبقى بدل ما طول موجي كبير يبقى على طول هستخدم لو فريكونسي، تردد قليل. تمام. طبعا طالما ديش انتنه كبير، طول موجي كبير، فريكونسي قليل، يبقى اكيد في الاخر انا هعمل توصيل ما بين اتنين مايكروويف على ايه؟ على هاي كفرج اريا. هو ده القصه بتاعت اللونج هول، ان انا بوصل على هاي كفرج اريا بالحاجات اللي احنا قلناها اللي بتحتوي عليها ديش انتنه كبير، فريكونسي قليل، ويف لينس او طول موجي كبير، وبالتالي مسافه كبيره. طب الشورت هول مايكروويف عكس الكلام اللي احنا قلناه، سمول ديش انتنه، يعني القطر بتاع الديش انتنه صغير. تمام. بدل ما قطر صغير يبقى في الاخر هو هيعمل اتصال على مسافة صغيرة، يعني طول موج صغير. بدل ما طول موج صغير يبقى نفس المعادلة. تمام. يبقى هستخدم فريكوانسي كبير، يبقى هاي فريكوانسي باند. تمام. طالما انا هاي فريكوانسي باند وسمول ديش انتنا ولو، ففي الاخر هي لو كفرج اريا او منطقه صغيره هي اللي هيتم عمل اللونج الشورت هول مايكرويف فيها. دي الفرق يا جماعه ما بين قصه اللونج هول والشورت هول اللي انت بتسمعها وهي بتتقال. خلاص عرفنا، اول ما يقول لك لونج هول انت عارف المواصفات بتاعتها، شورت هول انت عارف المواصفات بتاعتها. طيب حاجه تانية هنتكلم عليها في نفس الفيديو، وهو الفرق ما بين الميكروويف والاوبتيكال فايبر في عملية التوصيل. احنا بنستخدم الميكروويف او اشعة الميكروويف، ولكن احيانا بيتم التوصيل عن الفايبر، وده قصة وموال تاني، لكن احنا هنا كل كلامنا على الترانسميشن. حبيت اديلك بس الفيديو ده عشان انت تبقى فاهم ايه الفروق ما بين الفايبر وما بين الترانسميشن او الميكروويف. الميكروويف بيستخدم بروتوكول اسمه البي دي اتش، اللي هي البلي سانكرونس ديجيتال هيراركي. تمام، هي اسمها بلي سانكرونس ديجيتال هيراركي. تمام. البي دي اتش ده اللي هو زي ما قلنا الميكروويف اللي هينقل الداتا على هيئة فريم اللي هو الاي 1. خلاص. او الاوفر اي بي اللي احنا اتكلمنا ان هو مساحة تخزينية اعلى عشان قصة الراديو لما زاد. انا بحاول ان انا اكرر الكلام اللي احنا قلناه عشان اعمل لك ريفرش للمعلومات. طيب الميكروويف ده يعني المميزات بتاعته والعيوب بتاعته هنتكلم فيها دلوقتي قبل ما ندخل على الفايبر. الميكروويف بتقدر ان انت تنقله عبر حيز من الفضاء، يعني باختصار شديد انت مش بتستغل مساحة ان انت تمشي عليها كابلات ولا اي حاجة، لا والله، هي ميكروويف هنا وميكروويف هنا، والاتصال ما بينهم فضاء، وما ينفعش اصلا ان انا يبقى في حاجة ما بينهم. فانا ما بستغلش جزء من الارض، انا بستغل الجزء اللي انا بستغله من الارض اللي هو يا دوب اللي فيه الموقع هنا واللي فيه الموقع هنا، لكن ما بينهم انا ما فيش اي حاجه، فراغ ما بينهم.
الميكروويف تكلفته صغيرة جدا جدا مقارنة طبعا بالفايبر يعني. وبقدر ان انا اعمل الميكروويف ده، يعني فعليا انا في مره من المرات عملت في خلال يوم عمل، تمام، وصلت ميكروويف ما بين موقعين. انت هتروح تحط الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها في الموقع ده والحاجات في الموقع ده، وبعد كده تعمل عمليات الكونفيجريشن والالاينمنت وتربط الاثنين مع بعض. ما بتاخدش الوقت الكبير، اقصى حاجه يومين ثلاثه بتكون مخلص الميكروويف. الصيانة بتاعته بسيطة والأجهزة بتاعته متوفرة، وسهل إن أنت تعرف إيه الجزء اللي محتاج صيانة. بيستخدم في أماكن بتاع التضاريس العالية والجبال. ما أقدرش في التضاريس العالية والجبال أمشي بفايبر، مستحيل. تمام. ان انا مش هقدر اعمل بنيه تحتيه للفايبر ماشي وامشيه في الاماكن دي، غير ان هو تكلفه عاليه، فمش هينفع برضه ان انا اعمله زي ما احنا هنعرف في الفايبر. لكن الميكروويف تقدر، ما فيش اي مشكله خالص، اهو جبل اهو، تروح عامل ميكروويف هنا وقصاده جبل او قصاده حته اقل منها، وتروح عامل ميكروويف وتربط الاثنين ببعض، ما فيش اي مشكله خالص. تمام. آه الميكروويف في حاله الكوارث الطبيعيه الشديده، تمام، هتاثر بشكل مؤقت. يعني مهما حصل من كوارث طبيعيه شديده، ممكن تقطع البيم بتاع الميكروويف ده، او ممكن تاثر على الكونكشن بتاع الميكروويف ده، برضو مش هتأثر بشكل كبير. يعني ممكن أول ما المطر الشديد ده يخلص خلاص تمام ماشي. ما بيتأثرش مثلا بالزلزال قوي لو حصل بس ان هو التاور وقع ولا حاجة يعني. العوامل اللي هي ايه الكوارث الطبيعية دي مش بتأثر بشكل جامد يعني. تمام، مجرد ما كمان بتزول شبورة جامدة زالت، مش عارف، مطر شديد، رياح شديدة، مسافة ما زالت، خلاص هتلاقي الدنيا تمام. فبالتالي هو بيعتبر برضو ايزي ريكفر بعد الحاجات دي. مش محتاج في الغالب بنسبة 90% مش محتاج ان انت تروح تعمل حاجة صيانة لو هي الدنيا الحمد لله ما اتأثرتش. الميكروويف آه زي ما احنا اتكلمنا هو من 3 جيجا هرتز لحد اللي هي كانت 300 جيجا هرتز، فهو ليميتد في الفريكونسي. غير ان انت عشان تستخدم الفريكونسي ده محتاج لايسنس من الدولة، محتاج رخصة عشان تقدر تستخدم الفريكونسي ده. ودي من التصاريح اللي بتطلع مع بداية ان الموقع يطلع اون اير. يعني انا ما ينفعش كده مع نفسي اروح اعمل الفريكونسي اللي انا عاوزه في الموقع، لا، ده انا لازم من التصاريح اللي بعملها، زي تصاريح ان انا ابني الموقع، وان انا يعني في بداية الموقع لازم يبقى فيه كمان تصريح للفريكونسي اللي انا هستخدمه. كمان الفريكونسي ده مش كبير، ففي الاول وفي الاخر ما بيدينيش ميزه للفريكونسي كويسه في قصه الميكروويف. بيتاثر الميكروويف، بتتاثر الكفاءه بتاعته بالمناخ الجوي والتضاريس. ايوه، هي يعني مناخ، يعني المناخ بتاعه والتضاريس والانترفيرنس لو حصل، هو ممكن يحصل لحظي، بس في الاول وفي الاخر بيحصل. يعني معلش، هو لما يحصل يعني شبوره شديده لمده 7 8 ساعات، ان هي وصلت لدرجه حجبت الرؤيه ما بين الاثنين مايكروويف. هي ايوه نعم 7 ساعات، وبعد كده ايزي ريكفر بمجرد ان الشبوره الشديده دي او الفادنج ده وخلاص تمام. بس في الاخر انا عندي 7 ساعات الميكروويف وقع، وما عنديش اي حلول ليها، مش هقدر اعمل فيها حاجه. انا هروح اعمل ايه في الشبوره اللي موجوده في الهواء؟ خلاص. فهو بيتاثر بالعوامل دي. الميكروويف او الترانسميشن ليميتد كاباسيتي، يعني اخره من السرعات بتاعته من 10 ل 20 جيجا بت بير سكند. تمام. الكباسيتي بتاعته او الداتا ريت بتاعه. تمام. غير ان هو التوصيل برضو بتاعه صغير، يعني مقارنة بالفايبر يعتبر لا شيء. من 100 ل 120 كيلو متر، ده اقصى حاجة انا ممكن اوصل لها بالميكروويف، ما اقدرش اكتر من كده. تمام. دي الحاجات ومميزات وعيوب بتاعت البي دي اتش او الميكروويف. طب تعالوا نتكلم بقى عن الفايبر، ونشوف ايه القصه بتاعه التوصيل عن طريق الفايبر. توصيل عن طريق الفايبر اسمه اس دي اتش، سانكرونس ديجيتال هيراركي. خلاص. ده يعني لما احنا عرفنا بقى البي دي اتش والاس دي اتش، اقول لك انا بقى لما بتدخل موقع احيانا الراجل بتاع سوبر فيجن كده يسالك، يقول لك هو الموقع عندك بي دي اتش ولا اس دي اتش؟ لما تسمع السؤال ده من الراجل السوبر فيجن او التكنيكال سبورت اللي معاك، تفهم ان هو عايز يعرف ايه هو الموقع ده،
بيتم توصيله او مربوط عن طريق مايكروويف ولا عن طريق كابلات فايبر. خلاص واضحه كده؟ تمام. الحته اللي احنا قلناها بتاعه ان في حاجه اسمها ستيم، سنكرونس ترانسبورت مديول، ده الكابل ده بيتم ان احنا بننقل، ده بيستخدم في الفايبر وبيتم نقله عن طريق الميكروويف عشان اوصله لحاجه تانية. تمام. ده موضوع تاني، يعني ده بقى استخدام للي انا عايز انقل الاس تي ام دي، بنقلها عن طريق مين؟ عن طريق الفايبر. فلما بتتنقل عن طريق الفايبر، لو انا مستخدم الستيم دي في التوصيل، اذا دي بي دي اتش مش اس دي اتش. خلاص. يبقى لما نسمع التكنيكال سبورت، انت الموقع عندك مربوط بي دي اتش ولا اس دي اتش، هو عايز يعرف الموقع فايبر ولا الموقع على الميكروويف. الفايبر ده بقى يا جماعه ايه الدنيا بتاعته؟ الكابلات الفايبر دي يعني بيتعمل لها بنية تحتية. تمام. وبتدفن تحت الارض، وده معظم الفايبر، مع الاخذ في الاعتبار ان في فايبر بيمشي على عمدان، يعني ممكن ان احنا نوصله فوق الارض. بس في الاول وفي الاخر سواء تحت الارض او فوق الارض، فهو هيستغل مساحة عشان يمشي عليها. تمام. مش زي الميكروويف اللي بيمشي في الهواء كده، يعني اللي هو في حيز من الهواء، لا ده بيستغل مساحة بتحتاج ان هو يمشي فيها سواء فوق الارض او تحت الارض. التكلفه بتاعت الفايبر طبعا ان انا اعمل بنيه تحتيه وان انا اعمل التوصيلات بتاعت الفايبر تكلفه عاليه جدا مقارنه بقصه الميكروويف. بتاخد وقت كبير. تمام. لو وغير الوقت الكبير والتكلفه العاليه، عايزه ناس خبرات عاليه وعايزه اجهزه معينه بيتم بيها دفن الكابلات، وفعليا محتاجه يعني ناس واعيه يعني. تمام. عايزه حد كده كويس يعني. الصيانه بتاعتها لو حصل عطل في المنظومه دي، عشان تخيل كده معايا لما بيحصل عطل في حاجه مدفونه، يعني عقبال لما يطلعوها ويكتشفوا العطل فين وبالاجهزه والكلام ده كله، الموضوع صعب جدا بخلاف الميكروويف. غير ان انا ما بقدرش امشيها في الاماكن العاليه والجبال، مش هينفع ان انت تمشي في الاماكن دي، هتروح تحفر فين ولا فين، والحاجات دي بتتغير تضاريسها بشكل مستمر، فمش هتعرف تستخدم فايبر في الاماكن دي. لو حصل لا قدر الله كوارث طبيعيه، يعني الفايبر بيتاثر بيها بشكل اكبر بكتير من الميكروويف. ولو انقطع كابل فايبر نتيجه اي كارثه، زي لا قدر الله زلزال مثلا، امطار شديده ادت الى سيول حفرت الارض بوظت الفايبر. تمام. فكل ده تخيل معايا ان هو بمجرد انقطاع المطر، لا انت محتاج تروح وتعمل صيانه وتشوف القطع حصل فين والكلام ده كله. لكن في الميكروويف مجرد مثلا انقطاع المطر، خلاص الدنيا زي الفل، وهتلاقي الدنيا رجعت لوحدها اصلا يعني. تمام. الفايبر بقى unlimited frequency resources، يعني مش limited بقى، لا ده انت عندك frequency resources زي ما انت عاوز. تمام. آه يعني غير محدودة بالمعنى الحرفي، غير ان انت كمان مش بتحتاج تصاريح حكومية عشان توصلها. الفايبر عشان انت تبقى فاهم الدنيا ماشيه ازاي، المؤسسه الحكوميه اللي موجوده في الدوله هي اللي بتبقى متحكمه في شبكه الفايبر. ليه؟ لان شبكه الفايبر دي بتبقى رابطه كل الدوله ببعضها. تمام. فاللي متحكم فيها المنظمه الحكوميه الخاصه بالاتصالات اللي موجوده في الدوله. تمام. لما بيكون حد من شركات الاوبريتور عايز يستخدم الفايبر ده، كل اللي بيعمله ان هو بيتأجر بورتات فايبر او بيتأجر كابلات فايبر من المنظمة بتاعت الدولة دي، وبياخدها عادي، مش محتاج تصاريح حكومية ان هو ياخد الكابلات دي، مجرد اتفاق بينه وبين المنظمة دي وبيتم التأجير منها. خلاص. طبعا شبكة الفايبر متحكم فيها الدولة، لأن هي مصدر دخل كبير جدا للدولة. ما ينفعش يبقى أوبريتور عنده شبكة فايبر خاصة بيه، لأن زي ما قلت لك هي بتربط كل الدولة لبعضها. فأنا في الآخر عشان أوصل للكور لازم في الآخر هعدي على الحتة دي، أو هعدي على كابلات الفايبر عشان أقدر أوصل في الآخر للبي اس سي والار ان سي والحاجات اللي موجودة للكور، وأقدر أوصل للسوبرفيجن والكلام ده كله. يعني الفايبر مش بيتأثر بقصة المناخ الجوي من قريب أو من بعيد.
تمام، ملوش دعوة بالكلام ده كله، مش بيأثر عليه يعني في يعني الجو بقى فيه شبورة، الفايبر هيحصل فيه ايه؟ ما فيش اي مشكلة خالص. قصة الفادنج ما بتأثرش عليه. المطر برضو مش هتقدر تحفر في الارض، بس انا بقول لك لو حصل لمقدار السيول او كارثة كبيرة يعني ممكن، بس في الغالب لا. رياح شديدة هتأثر في الفايبر في ايه؟ فما بيتأثرش بقصة المناخ الجوي والتغيرات اللي بتحصل في قصة المناخ الجوي دي. الفايبر لارج ترانسميشن كاباسيتي، الداتا ريت بتاعته من 25 ل 50 تيرا بت بير سكند، مش جيجا، تيرا بت بير سكند، حاجه طبعا وهم يعني. غير ان بتقدر تربط منه مسافات كبيره من 4000 لحد 5000 كيلو متر. تخيل هنا 100 كيلو ل 120، هنا من 4000 و5000، اضعاف اضعاف. وده طبيعي في الفايبر، وعشان كده بيتم استخدامه عشان يربط كامل الدوله ببعضها، يربط جنوبها بشمالها بكل حته. وعشان كده الدولة هي اللي بتبقى متحكمة فيه. خلصنا الفيديو ده كده وتعرفنا فيه على اللونج هول والشورت هول، وتعرفنا فيه على البي دي اتش والاس دي اتش. خليكم معانا ان شاء الله، قربنا نخلص ما تقلقوش بإذن الله. اشوفكم في الفيديو اللي جاي.